الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ ما شاء الله. إنه هو السميع البصير. سبحان الله. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. سبحان الله. ما شاء الله. وما يستوي الأعمى والبصير. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ما شاء الله. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم سبحان الله. صدق يا شيخ، ما شاء الله. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه جعل لكم إن الله له فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء خالق كل شيء لا إله إلا كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم
ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك فتبارك الله رب العالمين. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك ما شاء الله سبحان الله. الله ربكم فتبارك الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي
لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. سبحان الله. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. ما شاء الله. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا. ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. سبحان الله. ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت. ما شاء الله.
هو الذي يحيي هو الذي يحيي هو الذي يحيي ويميت. سبحان الله. فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. سبحان الله. ما شاء الله. أما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما. سبحان الله. ما شاء الله. فترى القوم فيها كأنهم أعجاز نخل خاوية. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. القارعة ما القارعة وما أدراك وما أدراك وما أدريك وما أدراك وما أدريك ما القارعة. ما شاء الله. وما أدريك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت